لكم كيف حنساوي الباذنجان تبعنا. معنا باذنجانتين، حنقطع اول شيء الراس هذا الاخضر، حنعص الباذنجان تبعنا بالنص بهالشكل هاد. حنمسك، دير بالنا بس من السكين، حنعمل تقويرة هيك وتقويرة هيك. عم نعمل هيك مشان نترك مسافة نحشي فيها اللحمة المفرومة بعد ما تطلع من عنا. حنشيل لب الباذنجان تبعنا بهالشكل هاد.